توجهت من المدرسة. بابا شلونك اليوم بالصف؟ ضربة. شنو؟ يا ابو حتى الاب تفاجأ سود عليه. بعد ما استعمل غلط عليه، يعني غلط على نفسه هو طبعا. انا بيومك والله ضايقتني الخايسه. عوده ودي يصير اب، واي شلون جبتي ولا سوالف. تقعد ارتاحيت استرتاحيت. فين رايحة؟ خارجة. تعالي حصنك. لا تتأخرين. طيب تشوفون عيني دي احصنها كان. خل اسوي لكم تحصين شباب الكم انتم هسه تسمعوني هم اسمع حبيبي. روح بفولكم مش بنروح قدام سيارة ما تموت عار راح تصير. حبايب قلبي اليوم سمي شوك شمس. هذا الفيديو تعليقات راح تنترس سمي شوش. ويلي خرب قلبك على الطلعة يا يما موتني الخايس. صدق علامات الثول. ايش قال بالضبط؟ سمي الشوش مو الضحكة لستني حتى ايش قال. تاكلون سمي شوش انتو تاكلون؟ يتعافى المرء باصدقائه. الشخير ما ابتدى يسوي له اصوات عليه حركات. مولده عود قارب ومد. يا ابوي العالم اللي يشخر يا ابوي. انا تخيلوا هسه من يقعد النوم ويشوف هاي السالفه شو يصير بيه. والله يموت ضحك. الله شاهد يمكن ينقلوا لغرفه العمليات. بس والله جايبيها حلوه الجماعه. شوفوا من جديد. اللحن اليوم كله شخير. ويلي الله ويلي جماعة الشغير شو وياكم عيني شلون فكونا نقص خشمكم. بخش ملحن الهيا والله عم اقدر يعبدون اصنام. سؤال، انت موهوب في جانب معين؟ اني اجاوبك لا. انت ذكي في جانب معين؟ لا. انت جريء في جانب معين؟ لا. انت حلو في جانب. اخي طلعتنا مطايق بس قول بقى انت مطيئي. شنو هاي؟ شنو انت اللي ترفع معنوياتني؟ لو شنو وضعك ما تقول لي؟ بس زين والله مرتبي لي هاي اللقطة مال ليوناردو. صدق هاي ردة فعلنا عليه والله. انت مرتاح هسه؟ لا. انت شبعت كتل هسه؟ لا. مواطن عراقي بعد الامطار. عليكم السلام. يا ابوي الطمسة عيني والطمسة طمسة. طبعا الحكومة قاصدتها حبيبي تريد المواطن دائما يشعر بالراحة ودائما يحس انه هو بالطبيعة. مو بس بالمدينة، لازم اكو بالطبيعة. تدرون اكو مي، اكو مستنقعات، اكو اللي شفتوه شفت بيها. تونس يا المواطن العراقي تونس. قابل تحرص على نفسك من الحكومة؟ مستحيل. اوكي جت رسائل والعينتين. والوتي يابا فتحت له. طلع هو الوت العينتين هو هم فاتح له كاميرا. شوف هاي الثقة بين الأزواج حبيبي تشوفون يعني كلش ثقة عميقة يعني عميقة. بس والله هو الوت منها طلع العينتين. هي ملوتية فتحت كاميرا فرتها وتبان. خلينا نشوف هذا ايش يسوي. غدرني تفكير شيطاني اثنيناتهم دولة. شو راح تدبرون سوي تبقون شلون؟ شوف ايش لقيت. جايز مرة صغيرة. تقول يمكن بيض حية. تقول دائما ألقى في بيتي حية. سوي بفقعها واشوف. بسم الله. لا تكسرها. يما يا يما انت شفتوا حركة الكاميرا والركضة صارت وين يا قده؟ طلعت لها حية زعطوطة.
ما تخوف كلبنا. رقضتها الرقضة لعد لو تطلع لك كوبرا مثلا شو تسوين؟ وات سود علي يا يمو معلش شنو طابة بيه. هاي معود تقول له معود ابو الغيرة ساعة السودة لو باقية بالشارع عايشة هواي احسن لي. يا يمو باي شلون مكلمة بالخلاط. يا الله يلا لا ما تضحك انت نفسيا. يلا امشي. ماشي معلمي. يا اخي والله يضحكوني ذني. شو يعلموني انا كله غلط تصنيف على الوادم. هاك شنو هذا شنو هذا ببغاء معلمي تفو ما تخافون الله تو. ولا هو يفيد ويا بعض الناس والله اكو بعض الناس ما تقدر تسوي لهم انت مباشرة تفو فتجيبه وياك هذا ويسهل لك امر حبيبي. من عوائد الكبه بس تخلي الخاشوقه عليها هيك تنفتح. أوكي. اما الكبه مالتنا واعله تعوج الخاشوقه فخطيه عملت عيني امها حسب حساب جايبه سكينه وحتى بسكينه كبه يده مال دريل. ترى صدق عوجة الخاشوقة انتبهتوا يعني. مو صوتك والله صوت الوالدة اللي تطبخ لك كبة. ما ترك عيب وحدة حجية ما ترك عيب وحدة. الخايس هذا الله يستر دقة مال 50 سنت. دباوع يا دباوع. هذا التعبير مو على كل شيء يرهم من انت هيك مسوي من ناحية شفت لك بالحمام من كل شيء يرهم حبيبي. بس هنا عبقت تقول لها الله يطيح حظك ايش سويت بيه توفونا بامان الله ترى احنا شغلتين عندنا اكل ونا نسويها انتوا ايش تسوون بينا؟ اسرع كفت. وين رحت اخويا؟ وين رحت؟ يدور سود علي يا ابويا والله سرق بواحد يا يمه ما سن بي وما لحق خطافي. بداية العام ده كذي واحد قح افلت افلت عين افلت. والله اذا هيجي شباب هذا تكتيك المفروض تستعملوه كل ساعة واحد يقح بالصف وتخلص المحاضرة. ايش قد حلو بعد ماكو جرس حبيبي الجرس راح يصير قحة اذا تقح تنتهي المحاضرة. هاي خلوه ببالكم لا تنسون. خوش شباب هاي بعد اختصرنا لكم اياها. شيلوا الجرس حطوا لكم واحد مخربط بالشعبة مالتكم شدوه بمكان الجرس وخليه يقحقح. فوق النخل يبو صارت حاويات بويه الرجفة مال حاويات من ينتمون عليه كتير. ذلت النخلة والله ذلته. يا بالفراغ بعد الفراغ شي يسوي حبوبة تشوفون عادي هيك تسوي بحياتك تقوم تاكل سيارات عود. اتوقع اخر مرة يطلع وياه. الكلب ضايج اخوان الكلب ضايج والله اللي يقول ساعة القشرة رجعوني للشارع خايسين. والله لو احلف منا الباكر واقول لكم هذا داطله ما راح تصدقون. بس والله داطله مو مسويته بس ما اعرف ليش عنده رجلين. يا ابوي يخوف النبي. ابك هاي المخلوقات الفضائيه من هي صغيره والله انا ما عندي استعداد. الله انا عاشتيدك يمه عاشتيدك بس ما عندي استعداد اكل هيك داطله والله شاهد. يا يمه بس ركزوا بي شنو هذا من داطله ما تقولوا لي شنو من داطله. هاي الشغله الوحيده اللي شفتها بيد صاحبك ما تاكلها من عنده.